داكوغ. بالنسبه للتريتمون ميديكال، يعني المغرب يعني اكد بلي غادي يعتمد على مجموعه من الادويه اللي كانت معروفه ومن قبل. كيفاش كيتعاملوا معها في تعاطيهم مع المرضى؟ لو تريتمون ميديكال اسيدي كاين المغرب نهج واحد دار سميتها اللجنه الطبيه، مشات في واحد لو تريتمون، دارت واحد لو تريتمون بوغ هاد لي جون ديال الكوفيد 19. دونك عطاتهم باغمي لي ميديكامون اللي عطاتهم لا كلوروكين. دابا راه الناس كلشي كيهضر على لا كلوروكين وباغيين يعرفوا لا كلوروكين شنو هي. لا كلوروكين كاينه لا كلوروكين وكاين ليدروكسي كلوروكين، كاين جوج ديال لي برينسيپ اكتيف. هادو سي دي برينسيپ اكتيف كيتسمى هادو بجوج، لا كلوروكين وليدروكسي كلوروكين. دونك لا كلوروكين elle est vendue sous le nom de la Nivaquine. نيفاكين لا سبيسياليتي ديالها اللي كتباع، السميه اللي كتباع في المغرب نيفاكين. لا كلوروكين هو لو برينسيپ اكتيف ديالها. وكاين ليدروكسي كلوروكين هي البلاكينيل 200، حتى هو كيتباع، بجوجهم كيتباعوا في المغرب. والحمد لله حنايا عندنا لابوغاتوار في المغرب اللي كيصنع لنا هاد لو ميديكامون. دونك اون نا با بوزوان دو لامبورتي، الحمد لله صناعه محليه عندنا في المغرب، ما محتاجينش. ولكن واش نعتبروه دواء؟ واش حنا جايين. دونك هاد لا كلوروكين سي ان ديريفي دو لا كينين. لا كينين la dérivée de la quinine. La quinine, c'est un alcaloïde naturel. عنده un effet antipaludique. بحال اللي قلنا على antipaludique ولا anti-malaria. Anti-malaria. C'est les gens, الناس اللي كيمشيو، الناس ملي كيكونوا غادي لافريقيا اون جينيرال، في لافريك ملي كتكونوا غادي للسينيغال ولا كوت ديفوار، لافريك اون جينيرال كياخذوا ان تريتمون بريفونتيف ديال هاد لونتي بالوديك. منو لا نيفاكين، كيستعملوا لا نيفاكين قبل ما يمشيو، واخا هما ما مريضين ما والو، غير كيستعملوه كوم بريفونسيون، احتياط. وإلا مرضوا كياخذوا عاوتاني لا نيفاكين. دونك عنده دو هذا، عنده كنعطيوه اون بريفونتيف اي اون كوراتيف بجوج، pour traiter et pour guérir. كنعطيوه في لي دو كا. وهاد الكلوروكين والهيدروكسي كلوروكين كنعطيوهم حتى في واحد لي مالادي اوتو ايمون، كنعطيوهم في لو تريتمون ديال لي مالادي اوتو ايمون بحال لو روماتيزم ارتيكولير ايغو، لو لوبوس اريتيماتو. الناس اللي مريضين بهاد هذا كياخذوا هاد لي ميديكامون، كيكون عندهم ان تريتمون افي، ولا لو ميدسان كيحدد لهم المده اللي غياخذوا فيها الدواء على حسب الطبيب، هو اللي غيعطيهم الجرعه اللي غيستعملوا والمده الاستعمال. يمكن لها تمشي من 6 سنين، من عامين 6 حتى الافي طويل. هاد الناس هادو بجوج اللي قلت لك لي مالادي اوتو ايمون، لا منها لو روماتيزم ارتيكولير ايغو، لو لوبوس اريتيماتو اي دوطخ مالادي. دونك تنعطيوهم هاد لو تريتمون. ومن هاد المنبر غنقول لك بان هاد الدواء هذا حاليا ما غيلقاوهش الناس في الصيدليه، ما غيلقاوهش، ما كاينش، لان وزاره الصحه خدات لو ستوك كله وخداوه لهاد لو بور لو كوفيد، بور لي جون كي سون كونتاميني بار لو كوفيد. ولكن عندها واحد لو ستوك هي خدات وخلاتو لهاد الناس اللي مريضين. وفين داتو المندوبيات، فرقاتو على المندوبيات، مندوبيه الرباط، مندوبيه سلا، مندوبيه كاع فين ما مشاو الناس اللي مريضين، فين ما كيتواجدوا. بحال دابا الناس اللي كيتواجدوا في الرباط مريضين يمشيو للمندوبيه ديال الرباط ياخذوا لو ميديكامون ديالهم. وهاد الساعه راه الدوله دايراه غراتويتمون استثنائيا، غير حتى يدوز هاد الكوفيد وغيرجع داك الساعه غيرجع في الصيدليات. الناس اللي مريضين يمشيو ياخذوه من الناس اللي مرض وخداو هاد الميديكامون. فاش غادي ينفعهم، فاش غادي يعاونهم؟ كنسمعوا انه ما كيداويش وانما غير يقلل من بلاتي الناس اللي مرض. شكون اللي مرض بالكوفيد؟ لا بالكوفيد 19. داكور، ماشي الناس اللي مريضين متبعين هذوك بوحدهم، هذاك الطبيب ديالهم هو اللي يكلف بهم. حنا كنهضروا على كوفيد 19 كورونا. على لا كلوروكين عندها بوكو قلت لك دي في. احنا جايين لو ديرني لو بلوز امبورطون اللي حنايا باغيينو، عندها ان ايفي انتي فيرال.
qui n'a pas été prouvé scientifiquement. شحال هادي دابا واحد سميتها لجنة علمية متكونة من أطباء مغاربة ومن علماء وتحت إشراف جلالة الملك محمد السادس عطاو الانطلاقة باش هذا الدواء هذا يتستعمل في المغرب على هاد ليفي انتي فيرال اللي عنده، واخا هو اني با بروفي سيانتيفيكمون مي هما اللجنة خدات واحد يعني اقل اضرار كيف كان خدات واحد سميتو ومشاو في هذا ونتمنى من الله ان شاء الله يعطينا النتائج ديالو. غير هو كيف ما سولتك الدكتوره، غير اشنو ملي كيستعملوا المريض بكورونا اشنو كيوقع عليه في الجسم ديالو، شنو هو النقطه الاضافيه او الايجابيه اللي كيقدر انه يديروا المصاب بالكورونا؟ فاش كيعاونوا فاش كيعاونوا كيبداو الاعراض شنو هو اللي هو شنو هو اش كيدير سي ان انتي فيرال. دونك لو فيروس ما كيبقاش ينتشر بطريقه سريعه في الجسم، كيحد من الانتشار ديالو، فهمتي؟ دونك لو فيروس لا مولتيبليكاسيون ديالو كتقل، اذا حتى الاعراض كيبداو ينقصوا، كتنخفض درجه الحراره مني داك لا شارج فيرال كتنزل حتى الاعراض ديال هذا كتنزل الاعراض. وديك الساعه المريض يقدر يدافع على نفسه، ما كتكونش الكونتيتي كبيره ديال الفيروس في الجسم، كيقدر انه يحمي نفسه بالقدرات ديالو الشخصيه. بحال المناعه حتى هي كتلعب دور المناعه. دونك عندنا هاد سميتو هاد لا كلوروكين. قلنا لا كلوروكين هي هذيك اللجنه العلميه هي اللي قررت باش تستعمل في المغرب. شحال كنعطيو ان كومبريمي، كنعطيو دو كومبريمي دو 100 ملغ دو كلوروكين 3 fois par jour pendant 8 jours يمكن pendant 8 jours ولا 10 jours pendant 10 jours كنعطيو 8 entre 8 et 10 كيتعطى دو كومبريمي دو 100 ملغ 3 fois par jour. دونك هي كيعطيو اون دوز دو 600 ملغ par jour pendant 8 jours. وكتبقى هكذا عاوتاني كيبقاو متبعين الحاله ديالو حتى كيشوفوا التطور، ويقدروا ينقصوا مثلا من لا ما عندهم ما ينقصوا، هذا هو لو تريتمون اللي كيعطيو وتحت لين يبقى 10 ايام صافي 8 حتى ل 10 جور كيبقى صافي وكيحبسوا. وإلا فات 10 ايام وبقى مازال عنده نفس الاعراض لا وحنا ما كاينش غير لا كلوروكين، كيعطيو دوطخ ميديكامون اللي هما كاينه لازيتروميسين، كيعطيو لازيتروميسين سي ان انتيبيوتيك حتى هو بور بريفونير لانفيكسيون باش ما كتجيش لانفيكسيون باش ما تجيش لانفيكسيون لي او نيفو بولمونير. دونك تنعطيو لازيتروميسين سي ان انتيبيوتيك دو لا فامي دي ماكروليد. تنعطيو لازيتروميسين 500 دو كومبريمي بار جور، كنعطيوه في دقه واحده 1 غرام بار جور. وفي لو دوزيام جور كنعطيوه ان كومبريمي عاوتاني، ولو تروازيام جور كنعطيوه ان كومبريمي، ولو كاتريام جور ان كومبريمي، فهمتي؟ دونك النهار الاول اللي كنعطيو 2 حبات، مي من بعد كنبداو نعطيو حبه بوندون 3 جور. هذه لازيتروميسين. كاينه لا فيتامين سي حتى هي مزيانه، لا سيد اسكوربيك تطلع المناعه مزيانه، وكنلقاوها في كاع في بزاف ديال المواد، في الحامض، في الليمون، في الفريز، في الكيوي، في المونغ، بزاف ديال الحوايج فيهم لا فيتامين سي. دونك هادشي كله راه مزيان كيطلع المناعه. كاين لا فيتامين سي، كاين سميتو كاين كيعطيوهم الماء يشربوا مزيان، كيعطيوهم في لو تريتمون ديالهم. لو تريتمون il faut boire beaucoup d'eau، كيعطيوهم 2 à 3 لتر بار جور حتى هما، كيعطيوهم الماء مزيان. كاين عاوتاني لازيتروميسين، كاينه ليدغاتاسيون اورال، لا وكاينه لاليمونطاسيون ايكيليبري حتى هي الماكله تكون منتظمه متوازنه. ونيت فعلا هادشي اللي كنا شفنا في مجموعه من الصور. يعني الحمد لله المغاربه المصابين بهذا الفيروس يعني كيتمتعوا بواحد العنايه خاصه. كاين عاوتاني الا طلعت لهم السخانه كيعطيوهم لو باراسيتامول، هو دوليبران، كيعطيو لهم حتى هو بشكل منتظم. الطبيب هو الذي يحدد الجرعه. كاين واحد الا عندهم التقيؤ كيعطيوهم كيعطيوهم برامبيرون كيوقف التقيؤ. الا عندهم الحريق في المعده كيعطيوهم واحد لي بي بي، واحد لو ميديكامون كونتر لي غاسترالجي مزيان.
الى عندهم المهم اي حاجه، حيت لو فيروس كيدير بزاف ديال الاعراض، دونك هما تيبقاو غاديين معاهم دقه دقه. اللي جا شي حاجه كاين لو كيعطيو باش انه يقدروا هما لو بروتوكول اللي كاين هما راه متبعينه. جاه التقيؤ تيعطيوه الدواء ديالو اللي جاوه. وكاين عاوتاني الا كانت عنده دي سين دابيل بولمونير، الا عنده اون ابني بولمونير، عنده شي حاجه كيحسوا به لي بومون ديالو ماشي هما هادوك، بيان سور راه هما كيديروا لو دياغنوستيك ديالهم، كيديروا لي سكانير، كيعرفوا هذاك لو باسيون شنو عنده. دونك داك الساعه كيدوزوا ليطاب الاخرى، كيعطيوه ان اوتر انتيبيوتيك بلو فور. كاين لو ترياكسون، سي لا فامي دي سيفالوسبورين 3 جينيراسيون، هذاك تيعطيوه له باش الله يستر ما كتجيش لانفيكسيون، باش ما كتجيش داك لانسوفيزونس ريسبيراتوار وهي هذا. ومن بعد كيوصلوا كاع ليطاب ديال لوكسيجينوثيرابي، هو كيعطيوه الاكسجين، كيبداو يديروا له هذا الاكسجين. هذيك المرحله الاخيره اللي صعيبه بزاف، ونتمنوا من الله حتى واحد ما يوصل لها. امين امين يا ربي. هادشي كنتمناو بطبيعه الحال. ولكن واحد النقطه، يعني بعض الدول من بينهم اليابان يعني سجلت عدد الاصابات يعني قليله بزاف. يعني كيفاش نقدروا نفسروا هذه الامور يعني علميا؟ علاش ان بعض الدول بين خاصه اليابان اللي العدد المصابين ديالها مقارنه مع باقي الدول، كوريا الشماليه واليابان، هادو بجوج الاصابات ديالهم كانت خفيفه بارابور لو نومبر دابيتون اللي عندهم. اليابان، كوريا الجنوبيه وكوريا الشماليه واليابان، هادوك دول كيتعتبروا من الدول المتقدمه، ولكن واخا هما دول متقدمه كيبقاو عندهم واحد التقاليد ديالهم. التقاليد ديالهم كي سميتهم عندهم النظام في الحياه ديالهم، هما منظمين. الا قلتي له ما يخرجش من دارو ما غيخرجش. يعني سيستم دو في يعني ديالهم، هما سيستم دو في ديالو هو انسان منظم في حياته. عندهم النظام، عندهم النظافه. هما دابا كنشوف دابا غير شفت واحد لو بورتاج داك المره على الجابون، على واحد اون ايكول في الجابون كيفاش كومون اي فونكسيون. كيبينوا لي زونفون دخلوا قبل من لو كور بنص ساعه، دخل التلميذ مسح داك فين غيجلس هذه الطاوله ديالو، الكرسي ديالو مسحها مزيان، قد لي زافير ديالو، ناضوا هما كلهم تعاونوا، جفوا القسم، ما عندهمش هما عامل نظافه بحالنا غيجيو وغينظف لهم هذا، نظف المكان هذا القسم اللي غيجلسوا فيه. جا الاستاذ حتى هو مسح هذاك ديالو سميتو الطاوله ديالو، وجلسوا بنظام. مع الغدا مشاو هزوا لي بلاطو ديالهم الغدا، كيفاش كيهزوه، كلاو، مشاو غسلوه، قبطوا داك لي بلاطو وداوهم وغسلوهم، ومن بعد مشاو لي تواليت. انا بعض المرات يعني حتى الحجر الصحي كاين بعض الفئات اللي ما كيحترموش يعني ما بالك انا تكون واحد النظام يعني بواحد الشكل. كاين فعلا المغاربه اللي هما متحملوا مسؤوليتهم ويعني عبروا تاع الوطنيه ديالهم في الالتزام ديالهم بالتعليمات ديال وزاره الصحه ووزاره الداخليه، ولكن للاسف بعض الفئات يعني مازال ما واخدينش هذه الامور بعين الاعتبار، ما كيتعاملوا باستهتار كبير، وهذا الشيء اللي ما كنتمناوش. علما ان يعني كثقافتنا حنا كمغاربه وكما تعلمنا من في الدين الاسلامي اللي كيحث على النظافه، يعني نركزوا على هاد الامور، على هذا لو بوين ديال النظام، نكونوا منظمين وتكون عندنا والنظافه، جوج الحوايج زائد التربيه. خاصنا نربيو ولادنا، خاصنا نترباو في هذا المجتمع. الا ترباو هاد الوليدات اللي طالعين، المجتمع ديالنا يمكن شويه يرقى شويه. والاخلاق راه الاخلاق انعدمت عندنا في البلاد. دونك هادو بزاف ديال هادو هما اللي يركزوا عليهم اليابانيين باش حاربوا هذا. ماشي غير هاد الكورونا، حاربوا بزاف د الحوايج، ماشي غير هاد المرض، حاربوا هما بزاف ديال الحوايج. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وبارطاجيو الفيديو، ديروا جيم وتابعوا الدار على مواقع التواصل الاجتماعي.